السلام عليكم، مرحبا بكم وين ما كنتو في محلات الرحايا. كيما راكم تشوفوا على حسب العنوان، كنتو قلتوا لي دوكا déclarيت لكم في live تاع les articles scolaires، قلتوا لي est-ce que دخلوا les sacs à dos ولا ما دخلوش؟ oui نعم دخلوا، راح نوريكم كامل les modèles. قبل تانيك ما نوريكم نقول لكم باللي غدوه باذن الله الجمعة نفتحوا مور الظهر، تما مور صلاة الظهر. لونغار يفتح وهنايا يفتح، بين زوج يفتحوا. اي جديد ولا راح ن déclarer لكم باينة في la page، ما نخليكمش تشقاو باطل. المحل اللي راه متواجد فيه هادو les sacs à dos راه في سواكريه مفتاح البليده. انا نوريكم les sacs à dos كامل اللي دخلوا ب les prix. جبدي لي هذاك الموف نوري لهم هذا كيفاش داير. راكم تشوفوا فيه بلي راه tendance بزاف هذا العام. روحوا دخلوا ال Marketplace تشوفوا بلي راه يدير حتى ل 300. شوفوا شحال شباب، sport بزاف هايل. شوفوا ما شاء الله راه متوفر هدايا الموديل ب 150 الف. هذا الموديل الاول 150 الف. كيما كاين هذا الموديل، هادو les modèles اللي جبناهم جدد. هذا الموديل شوفوا شحال شباب، يتلبس ولاد وبنات. شوفوا شحال هايل، هاي ليك ما شاء الله. même تاني المطر، اذا طاحت المطر ولا ما يدخلش ما يتشمخوش الدوزان. هاي ليك مرحبا بكم وين ما كنتو. تيارت تبسه اختي، انا قريت ال commentaire ديالك، مرحبا بك اختيتي. هذا متوفر ب 120. هذا الموديل متوفر باش نقول لكم les prix هذا 120. كاين هذا الموديل تانيك، oui هذا تاع هذا 140. هذا نوري لهم 120 pardon. هذا يجبناه جديد، تحبوا في اليامات تاع les examens ولا تدي غير هذا الخفيف. وهذا تاعو هذا شوفوا ال code-barres ديالو كيفاش داير، استناي هاوليك 120 الف. يا ناس هنا نخدموا بهذا ال code-barres، اي واحد يجي يلقى ما كاش code-barres في sac à dos la faute فينا، يعني déclarer لكم صح. هنايا كامل les sacs à dos كامل فيهم هادو les codes-barres، نتوما ديروا على هذا les prix، يتسمى اي سلعه راح تلقاو فيها. هاي لك نجيب لكم اي sac à dos منا راح نلقاو فيه code-barres. هاوليك يعني les sacs à dos كامل ولا السلعة كامل راح تلقاو فيها code-barres هكذا فيه. هاي ليك فيه les prix، هاي ليك كيما راكم تشوفوا. نكمل لكم الموديل الاخر، هاوليك موديل، هاوليك شوفوا شحال شباب، متوفر ب 80000. هادو كامل جبناهم جدد اليوم كيما راكم تشوفوا. الناس اللي جات اليوم ولقات السلعة مازال ما تستالاتش، سمحوا لنا صباح parce que مع العشية برك بدات، ماشي مع العشية بدينا ندخلوا فيها بالعقل في logiciel، تسمى هذا وين راهي تستالات وهذا وين هاكو تشوفوا ال code-barres. هاوليك هذا وراهم كانوا يكملوا. voilà نوريكم كامل سين كامل، نوريكم واش جبنا les sacs à dos. هاوليك جبنا هدايا راه متوفر ب 140000. هاوليك عطيلو هذاك الصغير، هذا متوفر ب 80000. هاوليك شوفوا شحال شباب. هاوليك زيد نوريكم العفسة الشابة كامل فيهم، هي هاي ليك البنات صحاب lycée. جيبي لي شوفوا شحال شباب، شوفوا راه متوفر هذا ب 150000. شوفوا ما شاء الله اللي عندهم باك اللي طلعوا lycée. هاي ليك هاي ليك شوفوا même بالوسمو ديالو، ديري له ركبي له هذا ديالو تاعو. شوفوا شحال شباب، شوفوا ما شاء الله. ارفديه تشوفي، شوفوا هايل même حتى فيه وين تحطي دراهمك. هادو 3 pièces ب 150000. شوفوا ما شاء الله بزاف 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 شباب، هذا روعه. هاوليك هاوليك ب 150000. يا ناس نزيد نفكركم في عفسه، هنا السلعة ديالنا ما تقعدش اكثر من يومين، اكثر من يومين يعني كاقصى حد، كاقصى حد ليها. شوفوا برك la date تاع ال live، la date تاع ال live برك شوفوها قبل ما تجوا. ومرحبا بكم وين ما كنتوا. زيد نكمل لكم كامل les sacs à dos. هذا تاع تحضيري تاع بزاف هايل، هاوليك 80000. وهذه اختي قالت لي ديروا لنا live على ال cosmétique. ال cosmétique مازال ما تستالاش، اذا تستالا اليوم كامل نسيو صباح ندير لكم live. زيدوا هاوليك موديل ثاني بزاف شباب، هاوليك. زيد نكمل لكم les couleurs. خلي لي واحد noir هكا، noir مازال باين فيه بزاف، كاين فيه noir ديالو هدايا 150000. هاوليك شوفوا ما شاء الله، يعني روعه روعه صح شباب صح، بال pochette ديالو. يعني تشري هذا تدخلي به مع الحوايج الجدد، وهدايا تقراي به وتربحوا عليه ان شاء الله. شوفوا فيه الغوج، فيه ال marron، فيه هدايا. جبنا هذا تانيك راه متوفر ب 120,000، هذا راه متوفر ب 140,000، هذا متوفر ب 120,000 تانيك. انا من قبيل وعجبني الحال وشريت mais ساعدونا في ال parking بزاف، ساعدونا في ال parking بزاف اختي. ال parking قال لك شغل راكو تقعدوا قدام دارنا ولا ما على باليش، والله ما على بالي حكاية تاع ال parking، mais راح نقولوا له ونهضروا له على حكاية ال parking. بصح نعلمكم بلي parking خارج محلات رحايا، يعني محلات رحايا تكتفي بالحوانت فقط، sinon هادوك البلايص تاع الناس قال لكم تقعدوا قدام دارنا اكيد نخلصوا عليكم هكا، والعلم لله ما على باليش، والعلم لله. نزيدوا نهضروا له. الجمعة حلوين حلو مرضى. كاين هذا ب 120,000، كاين هذا ب 65,000، كاين هذا الموديل ثاني جديد. شوفوا شحال شباب cute بزاف هايل. شوفوا هاوليك ب 70,000، هاوليك سكاي 70,000. الناس لا يتعاود تذكرني بالجمعة، نفتحوا الجمعة انعم وين نفتحوا مور الظهر، مور صلاة الظهر. كاين هذا ال marron ديالو، شوفوا شحال شباب هاي ليك. شوفوا هدايا ب 90,000 ما شاء الله. فتحي لهم هديه وحده. هاي لك كاينه الكمية من هذاك sac à dos تاع 150,000، هاي لك كاينه، مازال كاين ثاني لتحتها كيما راكم تشوفوا. هذا ال côté complet ما نقدرش نوري لكم كامل الناس. هذا ال côté complet راه معمر ب les sacs à dos، يعني برك نذكركم بلي سلعه ما تقعدش اكثر من يومين. يعني اي واحد شاف ال live يشوف la date، الله يستركم يشوف la date، يشوف la date تاع ال live ويجي عندنا ومرحبا بكم. هدايا راه متوفر ب 80,000. شوفوا شحال شباب هاي ليك ما شاء الله. هاوليك ال code barre 80,000. toujours نوريكم ونذكركم بال code barre حفيظ الرحايا. زيد نوريكم شوية les sacs à dos، كاين بزاف les modèles ماشي كامل ستاليناهم. هاوليك هذا تانيك ب 80,000، هذا موديل جديد 90,000. زيد نوريهم لهنا شوية. كاين هذا الموديل ب 140,000. والله ما شاء الله سلعه الله يبارك وسومه في متناول. نتمناو تليفونات يدخلوا بقوة باش نرجعوا نجيبوا تليفون ان شاء الله، نهضروا له على تليفونات. كاين هذا الموديل شوفوا هاي ليك. المراة اللي سقساتني من قبيل قالت لي est-ce que دخلتو هكا les modèles تاع les sacs à dos، oui دخلناهم هام ليك. وثاني راهي متوفرة ب 65,000. الجمعة نقول مور الجمعة. شكرا على تصحيح الاخت، شكرا شكرا. كاين جملة هنا اصلا نبيعو ب les prix بزاف رخاص، donc جملة ما كاش. هايليك ب 140,000 les sacs هدايا. هاوليك شوفوا هام ليك les modèles، مازالوا كاينين les modèles بزاف. انا سيت نوري لكم حاجات اللي كاينين ولا قدر المستطاع باش تشوفوا وما تشقاوش هكذاك. دخلونا هادو الكوبونات ثاني اللي كنتو حوستوا عليهم. وهذه اللي سقسات الاستاذة اللي سقساتني من قبيلة على هدايا، قالت لي est-ce que جبتو موديل شباب من هدايا ال cartable؟ oui جبنا اختي وراه متوفر ب 130 تاع الجلد اختي، ماشي سكاي. هاوليك ب 130. هاوليك شوفوا وشحال شباب، فيه شحال من هذا يدير هذاك يدير 90,000 هذايا. هاو يدير 90,000 هذايا. هاي لك 90,000، هاي لك 90,000. كل عفسه بال ticket 65. كاين هدايا جبنا هذا ثاني 65,000. هذه جبناها 45,000، كانت 50 رجعناها 45 باش تعرفوا. وهدايا 80,000. اعطيني هذاك sac à dos خويا صغير خويا صح. هدايا 65,000 تاع تحضيري هاوليك ولا اللي يقراو في الجمعة. 65 اختي. يا ناس دخلت بزاف سلعه وكاين بزاف ناس، donc الناس اللي حوست على تريكوت ودخل، الناس اللي حوست على pardon اختي، هامليك سرابت تاع 10,000 رانا عاودنا جبناهم، هامليك 10,000 فقط عاودنا جبناهم. جبنا لكم تانيك فيزو تاع 50,000، شوفوا شحال شباب ما شاء الله، هامليك 50,000 فقط. هاوليك كاين سرابت كمية ما شاء الله وفيرة، هايليك كيما راكم تشوفوا. même les tricots تبو 6 ب 60,000، هامليك رانا جبنا وهاليك الكمية كيما راكم. هايليك دخلوا بزاف سلعه، دخلت سلعه ما شاء الله. bon هامليك دخلوا les lampes تاع 10,000، دخلوا les lampes تاع 25,000، دخلوا les lampes تاع 20,000. الناس اللي شقات على جال les lampes رانا جبناهم رانا صطانيناهم. الناس ما يكذب عليكم حتى واحد، اروحوا لهنا les prix تلقاو code-barres مكتوب فيها les prix، يعني كل شيء بال code-barres. هاي لك اي عفسه نشوفها بال code-barres، قلبوا منا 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 منا، شوفوا كان ما لقيتوش عندكم الحق تزعفوا. donc اي عفسه راهي بال code-barres، راني ناكد على هذه العفسة. هاي لك هاي لك aspirateur هذوما، هاي لك جبنا هذه يا lampe، راح ندير لكم فيديو عليها ان شاء الله، بزاف هايلة lampe même temps baffle و jardinière وتطلق. هاي لك baffle و jardinière بزاف هايلة هذه بزاف ما شاء الله، غدير 290,000. ندير لكم فيديو عليها كيفاش تستعملوها. جبنا les lampes كامل، هاي لك شوفوا كيفاش دايرة. دامين اختي الله يسلمك. هذه راهي متوفرة tondeuse 190,000. الناس اللي حوست على tondeuse كيمي، الناس اللي حوست بزاف وتجي من بلاصة على tondeuse تاع 190,000 كيمي جبناها. هاي لك جبنا الميزان وراهي السلعة كيما راكم تشوفوا راهي مازالت تسطاله، يعني جبنا دوشات هاي لك ب 30,000. الحانوت تاع الماء ثاني رانا جبنا فيه سلعه. الميزان هاي لك 65,000. يا ناس راني نشوفكم direct في ال code-barres 65,000 الميزان تاع خضرة. هاي لك جبنا les tapis تاع طوموبيلات راهم متوفرين ب 130,000. هامليك les lampes تاع 10,000، هامليك la quantité ماشي راكم تقولوا هاليك quantité ديالي live. عاودنا جبنا تانيك tondeuse خوجه، هاي لك ب 120,000 toujours ب code-barres. هاي لك هادي لامبا 18 واط هاي متوفرة ب 25,000، وكاينه 7 واط هاي لك ب 10,000. les tondeuses دخلت تانيك HTC واحدة اخرى جديدة ب 900,000 ب 100,000، وكاينه 60,000. هاي لك ما انا هنايا نحبس لكم ال live parce que راه كاين ناس بزاف ما نقدرش نوريكم كلش، اسمحوا لي نزيد نعاود لكم live باذن الله واحد اخر اذا قدرت تاع الماعن، اذا ما قدرتش استناوني غدوه باذن الله، والسلام عليكم. هاي لك commentaire باك نقراه. انا شقيت من قسنطينه، الله عليكم معاملة وسومه وسلعه، انا ليا اشقى وبرك كلشي مليح. شكرا شكرا على ال commentaire هذا مليح. الناس اللي تقسي فيا على les sacs à dos راني درت لكم كامل les sacs à dos في ال live، عاودوا تدخلوا دوكا ال live راني حنبارطاجيه، عاودوا تدخلوا تشوفوا كامل les sacs à dos les prix ديالهم. مرحبا بكم هنا كنتو استناوني بالك دوكا اذا قدرت ندير لكم live على الحانوت الخاص بالاواني. صح، السلام عليكم.